السلام عليكم ورحمة الله. أنا عارف إن أنا غبت عليكم فترة، بس أنا نفسي تعرفوا حاجة، إن الناس اللي زي ما بتدورش على الربح فتألف مواضيع وتعمل فيديوهات كل يوم علشان تجمع عدد مشاهدة فيبقى عندها أرباح. أنا بعمل الفيديو للعلم مش للمكسب ولا الربح، فاستحملوني في غيابي شوية، لكن برجع لكم دايما بحاجة جديدة وبحلقة مفيدة. النهاردة هنتكلم عن الوعي وعن مدى استفادة الإنسان من الطاقة، وهشرح مواضيع لأول مرة أنا بتكلم فيها. وسبب عملي للفيديو ده بعد ما شفت الهيصة اللي الناس عاملاها على مايا صبحي، الدكتورة مايا صبحي. أنا بعتبر الدكتورة مايا صبحي من الدكاترة العظيمة بصراحة. شخصيا أنا بحبها جدا لأنها عارفة هي بتتكلم في إيه، وعندها فعلا علوم من علوم الطاقة، وعندها علم وفير، ونادرا ما هتلاقوا حد بيمدح في حد أكتر منه. وأنا بقول كده ليه؟ لأن بقى في ظاهرة النهاردة تدليس العلم. أنا أقصد بيه الدجل العلمي. ايه هو الدجل العلمي؟ هو بالظبط زي الدجل الديني ودجل السحر ودجل الكلام ده كله ده دجل. ففي دجل علمي البعض بيعمله بصورة عفوية علشان بس يجيب مشاهدات، يبقى عنده كمية فيديوهات وفيرة، تمام، فيحصل على أرباح من اليوتيوب. فمش مهم بقى انت في النهاية تستفيد ايه. وللأسف في ناس كتير قوي بتفتكر انها استفادت علم، لكنه بصراحة هو دجل علمي. وفي ناس بتعمله عن قصد، اللي هو ازاي نجهل المجتمع، نخليه جاهل، نغيب له وعيه. فدي بتبقى زي ما بنقول كده فيديوهات موجهة، مقصود بها غرض معين لتغييبك. كل ده انا هشرحه في الحلقة دي، واعرفك ازاي انت بتغيب. وطبعا لاحظنا كلنا في الفترة الاخيرة الجرائم البشعة اللي بتحصل. في حاجة بتتغير، في حاجة بتحصل الناس مش فاهماها. يعني زي ما اول ما حصلت الجرائم الذبح والحاجات دي قالوا محمد رمضان. لا، يعني محمد رمضان غير مجتمع بحاله، ما عندوش القدرة محمد رمضان انه يعمل كده. لكن هي بتبقى منظومة بيبقى عندها برنامج مخصوص لتغييب وعي الاشخاص. الكلام ده بيحصل عندنا وفي دول بره وفي كل دول العالم. يعني اوعى تفتكر زي ما بعض الفيديوهات اللي بتفرج عليها بيوريك انك انت المجتمع الوحيد اللي حاسس بالاضطهاد، ما عندكش حرية، ما عندكش حاجات كتيرة قوي كمجتمع مصري او كمجتمع عربي. والدول اللي بتدعي ان هي عندها الحرية كذب، كل ده كذب. فبيغيب لك وعيك بحيث ان هو يحسسك بالظلم والقهر، يحسسك بالفقر وعدم القدرة، عاجز، ما عندكش قدرة. فده برنامج ماشي علينا كلنا، على البشر ايا كان وجوده، سواء في دول عربية او في دول اجنبية، مخطط. ويمكن الدكتورة مايا يعني شرحت الموضوع ده بالتفصيل، بس انا الحلقة اللي هتكلم فيها النهاردة يعني هشرح لك ازاي انت بيحصل معاك كده، وازاي نقدر نتعالج من كده، ازاي تقدر تعالج نفسك، ازاي تقدر تحسن من وعيك، ازاي تشوف الحقيقة، وازاي تقاوم الحاجات دي. تابعوني في الحلقة لان كل كلمة فيها هتكون مفيدة ليك ولغيرك. نقطة تانية كنت عايز اتكلم فيها قبل ما ابتدي الحلقة معاكم. انا ما بطلبش لايكات، لكن هطلب منك نشر الفيديو عشان الناس تستفيد.
انا يهمني اكبر ناس تفهم وتشوف، علشان تبقى ليا وليكم حسنة جارية. تابعوني لنهاية الحلقة لانها هتكون شيقة جدا. يلا معايا. الخبراء هنا حددوا لنا 6 حاجات. الحاجات دي مفروض انها بتقوم بتغييب الوعي، بس انا شايف ان الحاجات دي ناقصة كتير قوي. محدش قال لنا الحقيقة، محدش فهمنا مثلا ان غالبية وسائل التواصل الاجتماعي معمولة عشان تتجسس عليك شخصيا، عشان تقدر تغيب وعيك، عشان تقدر تغير العقيدة، علشان تقدر تبث فيك الافكار اللي هم عايزينها. غير خالص ال6 بنود اللي قالوها العلماء. وسائل التواصل الاجتماعي تقضي على الحياة اليومية بصورة مستفزة. الشباب النهاردة كل هدفه هو الموبايل والتطبيقات اللي على الموبايل، لأنها كلها وسائل لتدميرك وتسهيل الحرام، كلها وسائل بتغيب العقل، كلها وسائل غير شرعية، وبيفضل الشخص متعلق بيها كمرض نفسي، كإدمان. فتبص تلاقي النهاردة في أمراض وحالات نفسية تكاد تكون بنسبة 100% على مستوى الكرة الأرضية بسبب الوسائل دي. ولسه طبعا بيطوروا فيها ويستمدوا بيها كل معلوماتك، بتاكل، بتشرب، بتعمل، بتروح، بتيجي، اتجاهك الديني، اتجاهك النفسي، كل شيء عنك بيسجل. علشان كده حياتك أصبحت علنية، أصبح المجتمع كله مكشوف، مفيش حاجة مستخبية، وبتظن إن الحاجات دي ما بتأثرش على جهازك العصبي وعلى حالتك النفسية، وبتغير كمان في تكوينك، بتدمر لك كل شيء. الطاقة بتاعتك واتجاهاتك بيقدر بالوسائل التواصل الاجتماعية إنه يغير لك كل اتجاهاتك، يدمرك بالبطيء. هي دي الحرب. استخدام الوسائل الاجتماعية النهاردة هي نوع من أنواع الحرب النفسية. كمان أصبح الموبايل ملهي للعقل أثناء القيادة، وطبعا كلنا عارفين إن من ساعة استخدام الموبايل ونسبة الحوادث زادت بصورة غير طبيعية. وعشان كده إدارات المرور على مستوى العالم منع استخدام الموبايل أثناء القيادة، ومع ذلك محدش بينتبه أبدا للنقطة دي أو بيلتزم بالقانون. النهاردة من أسباب فشل العلاقات الزوجية أصبح الموبايل، واستخدام الزوج أو الزوجة بصورة مبالغ فيها لتطبيقات الموبايل. مش كده وبس، ده كمان أصبح غريم سواء للزوج أو للزوجة. التطبيقات النهاردة أصبحت بتفسد العلاقات بصورة واضحة جدا ومبالغ فيها. يعني النهاردة أنت ممكن تعزي من خلال أي تطبيق، تقدر تهني، تقدر تسأل على بابا وعلى ماما، لكن مش مهم تزوره، مش مهم يكون في حوار بينك وبين، المهم انك توصل المعلومة وبس. أصبح كل علاقاتنا أصبحت علاقة إلكترونية، أصبحنا زي الإنسان الآلي، أوامر وتنفيذ غاشم. وبعدين نرجع نتساءل، هو إيه اللي حصل لنا؟
ليه الأسرة اتفككت؟ ليه ما بقاش عندنا لمة الأسرة؟ هنتلم ازاي واحنا أصلا متفرقين بينا وبين نفسنا؟ الشخص نفسه بقى مقسوم كذا حاجة، ازاي هنتلم؟ تقدر انت كشخص تستغنى عن الموبايل في ايدك؟ الإجابة لا، لأنه بالفعل أصبح جزء من جسدك، ما تقدرش تعيش من غيره، لأنك ممكن تعمل بيه كل حاجة وأي حاجة، إلا إنك تكون أحاسيس ومشاعر دي أنت هتتحرم منها. ولذلك جميع العلاقات اللي اتبنت بالطريقة دي علاقات فاشلة، وبتفشل للأسف في أقرب فرصة. مجرد ما بتصطدم بأي مشكلة بتفشل، لان ما فيهاش روح. فصحيح انت تقدر بالموبايل تحصل على كل شيء، الا انك تحصل على احاسيس ومشاعر وعلى اسرة متكاملة. وزي ما قلنا التطبيقات بجميع انواعها لا تهدف لاي شيء غير انتشار الرذيلة. كلنا عارفين ان النهاردة الحرامي ممكن يتعلم من تطبيقات. الاطفال، الامهات، الكبار، الكل اصبح محني الظهر من اجل تطبيقات الموبايل. ملاش فايدة. الفايدة الوحيدة انها تعلمنا ما يخالف الدين، الشذوذ بين الانثى والانثى والذكر والذكر بصورة مستفزة. والغريب كمان انك انت تلاقي مؤيدين لهذه النظريات، يعني الحرية اللي هي الحرية الجنسية كمان بتعلمك التطبيقات دي او بتخدعك علشان تلم فلوسك، وبتظن في النهاية انك انت اللي بتكسب من التطبيقات دي. شبكة متصلة بالعالم من بدايته لنهايته علشان تقدر تسيطر على كل شخص في اي مكان وفي اي زمان. اصبح الموضوع متشابك. الاعلام له دور طبعا، ودور كبير جدا في كل مجتمع. في المجتمعات العربية بنبرمج من خلال الإعلام بتاعنا بما الأفلام، المسلسلات، البرامج، كل ده بيعمل على التأثير عليك سواء سلبي أو إيجابي. واضح إن الصورة اللي موجودة حاليا في الوقت اللي احنا عايشينه ده كلها صورة سلبية. من خلال الفيلم انت ممكن تتعلم كل شيء. يعني دايما يظهر البلطجي بانه يحصل على اجمل النساء، ويبان انه الرجل الجدع ابن البلد في صورة البلطجي، والصورة دي تتكرر من مسلسل لفيلم لبرنامج، والناس مقتنعة ان هي دي الصورة الجميلة للمجتمع بتاعنا. فيظهر البلطجي بالصورة القبيحة اللي احنا بنعيشها، وننتقد الصورة دي بالرغم ان احنا كلنا او غالبية الناس بقى جواها بلطجي، بقى جواها حرامي، بقى جواها شخص منحرف. والانحراف حتى في الافلام بيوريك ان ده خفية دم، حاجة لذيذة. فنانين كتير قوي بيعملوا الصورة دي على ان الشخص المنحرف هو شخص لذيذ وشخص دمه خفيف. حتى في الأغنية بتاعتنا كمان بقت أغنية للأسف غير منضبطة، غير مستوية، خلت الشباب كلهم نفسهم يكونوا زي فلان وفلان وفلان لأنه راكب عربية بياخد فلوس كتيرة. البرمجة بتبان في العقل. لما تشوفوا مثلا الناس بتتفرج على أفلام 3D وتشوف الشخص بيتفز قد إيه لأن عقله مصدق. تخيل إن الصورة دي فعلا حقيقية، إن الشخص عقله بيصدق كل شيء هو بيشوفه، ويبدأ العقل ينهار، مش قادر يفرق ما بين الواقع والخيال. هي دي البرمجة. هو ده نوع من أنواع التنويم هو إن عقلك بيصدق كل شيء بيتعرض عليه. يعني اللي منكم بيتفرج على أفلام الخيال العلمي بيظن في وقت من الأوقات وهو قاعد بيتفرج إنه بيتفرج على شيء حقيقي. من هنا الشخص بيتم برمجته، من هنا الطفل كمان بيتم برمجته، لأن الطفل بيبقى صفحة بيضة لسه، اللي بيتكتب عليها هو اللي بيعيش بيه العمر كله. النهاردة الأم علشان تلهي أطفالها بتفتح لهم الأفلام أو تديله الموبايل في إيديه، فيتم برمجة الطفل ويطلع طفل غير سوي. لدرجة ان الاطفال كمان بتحاول تقلد الكبار، يعني زي ما بيشوفونا بنتفرج هم كمان عايزين يتفرجوا ايا كان الشيء اللي بيشاهدوه، حتى لو كان خارج حدود الادب. حب الاستطلاع عندهم ان هم عايزين يشوفوا الحاجات ويتفرجوا. واصبحنا بنشتكي، بعض الناس يعني مش كل الناس بتشتكي ان اطفالها بتتفرج على افلام بورنو. لو تدور في القصة هتبص تلاقي الام والاب هما كمان بيتفرجوا، لان الطفل اول معلومة بيجيبها من البيت ويبدأ يتبرمج بيها، وممكن يعلمها لزميله، ممكن يديها لصديقه، وطبعا بيعمل الحاجات دي ببراءة تامة
لانه عامل زي الصفحة البيضاء اللي بتكتبه عليه هو اللي بيقرره. وهنا تبدأ المشكلة بان اطفالنا كلها اصبحت غير سوية، افكارهم مختلفة، عقولهم في نظري انا اتدمرت وهي لسه في بداية الامر. بنشوف هنا الكبار وهم قاعدين بيتفرجوا على الافلام دي، لدرجة ان العلاقات الزوجية بتفشل بسبب الافلام دي، لان زي ما علموك زمان فيها الانحراف بيعلموك النهاردة العنف. تعامل المرأة بعنف او المرأة تتعامل مع الرجل بعنف، ده مش صدفة، دي برمجة مقصودة. حتى كبار السن بيلجأوا للامور دي تعويضا، وده بيخلي طبعا غالبية الناس تبعد عن الدين، وبيكونوا هم السبب في نشأة جيل ما بيقدرش يفرق ما بين الصح والغلط، لأن بتبقى كل برمجته غير سليمة. كل ده يا جماعة بيتعمل بقصد، ما هوش صدفة، كل ده بيتعمل عن قصد وتدبير. حتى رجال الدين نبص نلاقي رجال ليس لهم أي صفة طالع يتكلم في الدين وينقد في الدين ويغير في الدين ويفسر في الدين، وللأسف بنلاقي الإعلام بيحتضن مثل هذه الشخصيات ويعظم من شأنها بالبرامج. اعرف ان اي اختلاف يتم نشره وتحدث الاعلام عنه انه بيبقى عن قصد، يديهولك سنة سنة وبعد كده يظهر له مؤيدين لغاية ما يبقى امر واقع. بنبعد عن المصادر الرئيسية في حياتنا، مؤتمرات علمية ونقاش من جهلاء لتوصيل المعلومة ليك انت. مقصود ان هو عايز يوصل لك معلومة انت فاسدة، ولازم يبقى الموضوع بصورة لذيذة بحيث انك انت تقدر تتقبل البرمجة بصورة عشوائية وكأنها غير مقصودة. يبقى الإعلام متهم، ومتهم فاعل بالفعل، هو بيبقى قاصد كده. ونبص نلاقي النساء مجرد ما لبست الحجاب هي بقت داعية، ونبعد عن كتاب الله المصدر الأساسي للدين. والدين بيحارب يا جماعة، مش زي ما انتم متخيلين. الدين الآخر بيحارب الدين الإسلام، ودين الإسلام بيحارب دين الآخر. ده كل الأديان بتحارب، كل الأديان بدون استثناء بتحارب. وبنبعد بقى كلنا عن المصدر الأساسي، الأزهر الشريف. هو ده المصدر الديني الوحيد اللي لا نستطيع البعد عنه، وإلا هيصبح الدين مادة علمية يجتهد فيها كل أي شخص. كل ده بيأثر بقى على العلاقات الزوجية، على العلاقات الشخصية. العنف بيبان في المجتمع بصورة واضحة جدا، وأظن كلنا عشناه وعارفين. كل يوم أم ترمي ابنها، أب يقتل أولاده، عشيقة تموت زوجها. بلاوي سودة كل يوم بنسمعها. البيوت أصبحت خطر، وأصبحت صورة من صور العنف مجتمعي بصورة واضحة جدا. حتى الأولاد بيتأثروا، حتى الأولاد بيطلعوا جاهزين. كل ده بعد دين وقرب لوسائل التواصل الاجتماعي. أيوة، والإعلام. حتى كبار السن أصبحوا بيفقدوا الوقار والاتزان، وتشوف حاجات غريبة بيعملوها لا تتفق أبدا مع سنه. صورة مؤسفة بتخلي بعض الحيوان أحسن مننا، وإن كان في طبع الحيوان العنف، ولكن ده دفاع شرعي عن النفس. لكن احنا بنقلد الحيوان بصورة وحشة. كمان اللجوء لعلوم الخرافات، الأبراج، واللي بتبقى موجودة على السفرة أمامنا في بداية أو نهاية كل عام، واعتراف الإعلام بيها لأنه بيجيبها بصورة ما البعض بيظن أنها صورة ترفيهية، ولكني أنا عارف أنها صورة برمجية. وانتشار من ضمن الحاجات دي الطاروت، انتشر في مصر بصورة مبالغ فيها جدا، ما هو إلا قراءة الغيب. يبقى عندنا علوم تكفيرية، الأبراج والمستقبل والطاروت. والله هي في النهاية صدقوني هي كلها سبوبة، أصحابها بيستفيدوا منها بأموال طائلة، وبتقع ضحايا كتير قوي في وسط إيد الناس دي. ولكن للأسف بتنتشر بصورة كبيرة، ومحدش بيعترض، محدش بيتكلم، محدش بيطلع يقول يا جماعة ايه الهزل اللي احنا بقينا فيه ده. الكارثة ان كلنا بنتفرج ساكتين. احجار، كل شيء له اساس علمي بياخدوه يوظفوه ضد العلم وضد الدين. في تجارة زي تجارة المخدرات في الاحجار. بالرغم هبقى اعمل لكم حلقة عن الاحجار واوريكم ان الاحجار دي لها
محدودة للغاية، غير الوظائف اللي بيقولوا عليها ان الحجر ده يناسب البرج ده والحجر ده يناسب البرج. كل ده دجل دجل دجل. كل واحد بيخترع هنا وسيلة للدجل يقدر يسيطر بيها على العقول ويبرمجها. صحيح أصبحنا في عصر القابض على دينه كالقابض على جمرة من نار، دي أصبحت حقيقة. أصبحنا بنبعد عن كتاب الله، بنلجأ لحاجات في منتهى الغرابة تحت مسميات عديدة. حتى علوم الطاقة أصبح اللعب بيها في مجال الدجل ما شاء الله يعني. وده كله مش زي ما بعض الناس بتقول ده غضب من ربنا، أبدا، ده غضب من أنفسنا على أنفسنا. ربنا بيريد بينا كل خير، وللأسف احنا بنبقى عايزين كل شيء وحش لنفسنا، بيبعدنا عن الأساس، أساس خلقنا والشكر والحمد لله. مش بس كل الحاجات اللي أنا ذكرتها دي مؤثرة، لا أبدا، في حاجات تانية كتيرة بتؤثر في حياة الإنسان. الناس اللي بتدعي طهارة ونبل إبليس والعياذ بالله، ومنها قنوات يعني بتعمل مسلسلات أو منصات بتعمل مسلسلات مخصوصة للتبجيل، تبجيل إبليس. السحر يا جماعة أصبح النهاردة إحنا بنعمله لأنفسنا، إحنا اللي أصبحنا بنسحر نفسنا بكل شيء سلبي وكل شيء سيء. العقيدة بتاعتنا بتتغير، حتى العقيدة النفسية أصبحت إحنا اللي بنغيرها بإيدينا. المخدرات كمان تأثيرها المدمر على دماغ الإنسان بجميع أنواعها، المخدرات بجميع أنواعها وأشكالها بتفقدنا الآدمية بتاعتنا، العقل اللي ربنا ميزنا بيه. وللأسف في ناس كمان ما عندهاش ضمير بتبيع المخدرات دي في أماكن شرعية. يعني حتى الإنسان غير راضي بعقله اللي ربنا فضله بيه عن جميع المخلوقات، فبيحاول جاهدا لتدميره. ووصل كمان الحداثة في المخدرات ان النهاردة في مخدرات تدعى المخدرات الرقمية. مخدرات رقمية هي عبارة عن خلل ما بين طرفين السماعة، طرف شمال وطرف يمين، وكل واحد بيبقى له قوة في التردد مختلف عن الآخر، وده في حد ذاته بيعمل خلل كبير جدا في العقل يفوق خلل المخدرات التقليدية العادية. وبتكون النتيجة العكسية بتاعته قاسية جدا، لأنها بتدمر الشخص داخليا تدمير كامل. المخدرات دي بتتباع على الإنترنت، بتتباع بصورة علنية، محدش بيطلع يحذرنا ويقول لنا خلوا بالكم على أولادكم أبدا. النهاردة الكل بيتكلم على الإنترنت على إن هو ده المستقبل وهو دي الحداثة وهو ده التطوير، بالرغم ان المفروض ان الكل يعلم ان هو ده التدمير، تدمير البشرية بالكامل بيتم من خلال جهاز موبايل ابنك او بنتك او انت او زوجتك او اي حد يقدر يمسكه في ايده، لانه اصبح زهيد الثمن، فجميع فئات المجتمع بتمسكه. وده المقصود بيه، ده المقصود بيه ان النهارده بيقدر يبرمجك وانت قاعد على سريرك. النهارده الافلام والبرامج بتبرمجك وانت قاعد جوه بيتك، شيء بقى سهل مفيش اي صعوبة فيه. لازم نرفع المناعة في جسمنا، المناعة الفكرية، والمناعة الفكرية صدقني بترفع المناعة الصحية عندك اوتوماتيك، مش العكس. لازم تكون شخص مراقب ومحلل، ما تاخدش الشيء بطريقة عشوائية او عفوية، لان كل ده هينعكس على صحتك وعلى حياتك وعلى مستقبلك. ايه اللي يخلي شباب في سن الورد ينتحروا؟ فكر، وقف. لازم تعرف ان ده استهداف، لازم تعرف كمان ان الطريق الوحيد واللي مفيش غيره هو ربنا. الجأ له، هو الوحيد القادر على انقاذك في المجتمع الفاسد، هو الوحيد اللي قادر ينور قلبك قبل عقلك. في نهاية الحلقة بفكرك انك تنشرها عشان نشترك انا وانتم في الثواب. استنوني في حلقة تانية ان شاء الله نكون في افضل حال من اللي احنا